بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفنا عند المثال 1.2. قلنا إن واحد بيستثمر وعايز ياخد مبلغ $1000 بعد ما أودع في بنك مدة الاستفادة سنة بمعدل 5%. يبقى هنا استثمار أو investment لمدة سنة. واحد ضخ فلوس money original دخلت في البنك وكان الريت 5%، طلعت 1000. مطلوب مننا علامة استفهام في الاوريجينال ماني اللي هو اودعه. فالمعادله بتقول ايه؟ الانترست بتساوي الماني او الفلوس اللي بيحصل عليها بعد ما استثمرها لمده سنه ناقص الاوريجينال بيساوي الانترست. والانترست هو نسبه مئويه من الاوريجينال اللي هو 5%. يبقى $1000 ناقص الاوريجينال يساوي الاوريجينال ضرب 5%. يبقى هنا الاوريجينال هيرجع للطرف الثاني بعلامة الزائد. يبقى الاوريجينال في 1 زائد الار اذا رمزنا ان الار هي الريت. يبقى الاوريجينال في 1 5%، يبقى 1 و5%، يبقى 1000. يبقى الاوريجينال في 1 و5% بيساوي ال1000. يبقى الاوريجينال بيساوي ايه؟ بيساوي ال1000 على 1 و5%، وبالتالي طلع المبلغ بتاعنا $952.38. طب ايه هي الانترست؟ الانترست هي المبلغ النهائي ناقص المبلغ البدائي اللي احنا لسه مطلعينه اللي هو 952.38. يبقى اصبح قيمة العائد او الانترست بيساوي 1000 ناقص 952.38 يساوي 47.62. مثال اخر بيقول لك ستيروفونيك بلانز تو بورو $20,000 من بنك مدة سنة بفايدة 9% انترست عشان تعمل نيو ريكوردينج اكويبمنت. فبيقول لك احسب الانترست الفايدة and the total amount due after 1 year بعد سنة. construct column graph. هو عايز يرسم منحنى يمثل قيمة الفلوس. يعني الأول كان خد 20,000 استلفهم، فبعد ما استلف المبلغ ده هيبقى قيمة الانترست 9%، وبالتالي المفروض يسدد للبنك بعد سنة 20,000 زائد 9% في 20,000. قيمة الانترست اللي هي 1800 تضاف على الاوريجينال بتاع المبلغ اللي استلفه اللي هو 20,000، وبالتالي هو ملزم توتال ديو، ملزم بسداد مبلغ 21,800. يبقى هو قارن، رسم 2 جراف. واحد جراف بارتفاع 20,000، رسم محور أفقي الوقت ومحور رأسي الدولار، وهنا $20,000 اللي استلفه، وهنا ملزم بسداد 21,800، وهشر الجزء اللي هو قيمة الانترست اللي هو $1,800. الايكويفالنس اللي هو بند جديد اللي هي قيمة الفلوس. كلمة ايكويفالنس اللي هي الأول كيونتس بيقول لك إن الكيلومتر بيساوي 1000 متر، وإن الباوند بيساوي 0.4536 كيلو جرام. بالنسبة للفلوس فقال لك الايكويفالنس indicates the difference amount of money، قيم المختلفة للفلوس في different time periods، في الأوقات الزمنية المختلفة. بيعتبر إن هم متساويين في التايم فاليو. considering the time value of money the following simple example will explain the meaning of equivalence. المعنى ان قيمة الفلوس الحالية بتساوي القيمة المستقبلية بس بعد ما بناخد نسبة ريت معينة، وبتساوي القيمة السابقة للفلوس بعد خصم هذا الريت. نشوف المثال. بيقول لك what is the equivalent amount of $100 today. معاه $100 دلوقتي، والانترست فاليو 6% في السنة. عايز يشوف الايكويفالنس اللي هو مبدأ المساواة في القيم، قيمة الفلوس لسنة قدام وسنة فاتت. الفيوتشر فاليو هيساوي الماني فاليو ناو في 1 زائد الريت، وبالتالي $100 دول بيساووا 100 افتح قوس 1 زائد 6% بيساوي $106. طب من قيمة سنة
فاتت اصبحت السنة اللي فاتت دي اللي انا معرفش القيمة بتاعتها، لو ضربتها في 1 زائد الانترست بيديني الماني ناو. وبالتالي عشان احسب الماني 1 year before بيساوي ماني ناو على 1 زائد الار، وبالتالي $100 ارجع اقسمها على 1 زائد الار، 1 زائد 6 من 100 دي 6 من 100 6 من 10 بتساوي 94 و34 من 100. قدام حضراتكم الايكويفالنس اوف 3 amounts at 6% per year interest. ان هو الاول $100 هم. عشان اجيب الفيوتشر هو رسم الاول المحور الافقي اللي هو بتاع التايم، والمحور ورسم الفلوس عاملها هيستوجرام. فلو عنده ناو انت عندك $100، عشان تجيب 1 year from now بتزود عليهم 6%، بقوا 1.6، فرسم لهم الدياجرام. وبترجع 6%، بس 6% من مين؟ مش من 100، 6% من القيمة القديمة اللي انت بتدور عليها، اللي هي قيمة الماني بعد سنة. فزي ما اتفقنا احنا قلنا 100 على 1 زائد 6% بتساوي 94. فدول بيفترض ان 100 اللي هي ناو بتساوي 106 equivalent ليها بعد سنة، وبتساوي 34 ويسمى دول equivalence of 3 amounts at 6% per year interest rate. بنخش في مسألة جديدة اللي هو بيقارن الريتس والايكويفالنس، وبيشوف الستيتمنت مدى صحتها، وبيقول لك شوف مين فيها الكوريكت والفولس. نتابع المرة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.